الخير والشر توم خلقوا سوا ونزلوا من نفس البطن، بس بعمرهم ما اتفقوا. لا تصدق اللي بيقول الخير بيربح، ولا يلي بيقول الشر رح يكسب. كر وفر، مرات لهاد الجولة ومرات لهاد، بس لما بيخسر حدا فيهم بيرجع أشرس. بس انت بتختار لأي طرف بدك تكون أقرب.